بدك أعطيكي سر جمال الطبيعة؟ موسون تركيبته الخاصة اللي بتستمد قوتها من الطبيعة، بيعالج وبيقوي وبيغذي الشعر. رح تضل كل العيون عليكي بشعرك الحريري اللامع والطبيعي، لأنه الجمال طبيعتك.